Bonjour. Donc, je vais essayer d'expliquer le cours d'application de la propagation rectiligne de la lumière ou la تطبيقات الانتشار المستقيم للضوء. Donc, كما قرينا في الدرس اللي فات que la lumière se propage dans toutes les directions selon des lignes droites dans un milieu homogène et et transparent. D'accord? Donc, c'est le principe de propagation rectiligne de la lumière. Donc, l'application, il y a la chambre noire. La chambre noire, راكم درتوها في الابتدائي في النشاط العلمي، ما هذا ما يمنعش اننا نعاودوها. دونك لا شومبر نوار ولا العلبه المظلمه هي بحال كتقول ديك كرتونه صغيره عندها واحد الوجه كنديروا فيه واحد الثقب اللي هو صغير او لا قابل نقدروا الى كان عندك بوسيبيليتي انك تبقى تقدر تبدل ليه القطر ديالو لو ديامتر ديالو سي بون، ما كانش امكان دونك ثقب وصافي. وهنا في هذه الجهه المقابله ديال داك الثقب، في الجهه المقابله غادي تحيدوا ديك الواجهه، هذا الوجه هذا غادي تحيدوه وغادي ديروا فيه واحد البابيي كالك او الورق نصف شفاف. داكور، ورق نصف شفاف. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجيبو واحد لوبجي هنايا، خدينا لوبجي هو شمعه، اون بوجي. داكور، دونك غادي نحطوها قدام الثقب اللي هو لو ديافراغم، كيتسمى لو ديافراغم. دونك ونشوفوا شنو غادي تكون لنا في ليكرون ديك البابيي كالك، شنو التصويره اللي كتكون فيه. هنا الا كتلاحظوا الا مشيتوا حتى درتوا التجربه غادي تلاحظوا بان غادي تبان لكم صوره مقلوبه ديال ديك الشمعه، ماشي الشمعه ديال لافلام، حيت هذا ماشي مضيء دونك داكشي علاش ما غاديش يبان لكم هنايا، ولكن ديك لافلام ديال الشمعه غادي تبان هنايا مقلوبه. علاش كتبان مقلوبه؟ غادي نطبقوا الانتشار المستقيم للضوء. هنايا هذه النقطه هذه ملي كيمشيو منها اشعه في جميع الاتجاهات، ياك؟ دونك هنا الشعاع اللي جاي هنايا شنو كيوقع ليه؟ كيحبس، حيت عندنا هنا ورق مقوى. اللي جاي هنايا كيحبس، ولكن شكون اللي كيدوز؟ الوحيد اللي كيدوز هو هذا الشعاع، هذا كيدوز وكيمشي لافان. دونك هنا شنو عندي؟ هذه النقطه نسميوها بي، ياك؟ دونك الصوره ديالها تكون هي بي بريم. شوف فين كاينه الفوق. الان غادي نشوفوا الا نورمالمون خصها تكون هنايا، خصها تكون هنا، ولكن الشعاع اللي ملي كيمشي لهنايا كيوقف، حيت عندنا هنايا كرتونه. دونك الوحيد اللي كيدوز هو هذا الشعاع هذا، وكتكون عندنا الصوره ديال هنايا في هذا المكان هذا. دونك داكشي علاش تكون عندنا صوره مقلوبه. دونك بالنسبه للعلبه المظلمه هي تطبيق مباشر للانتشار المستقيم، باش كنعرفوا 100% بان الضوء ينتشر وفق خطوط مستقيمه، كو لا لوميير سو بروباج سولون دي ليني دغوات. دونك العلبه المظلمه بطبيعه الحال اللي كيجري على هذه النقطه هذه وهذه النقطه هذه كيجري على حتى النقط اللي كاينين. النقطه اللي كاينه هنا عاوتاني تعطي في الصوره فين، في هذا المكان هذا، خصها تدوز من الثقب. هذا الثقب هذا خصها تدوز منه. النقطه اللي كاينه هنا مثلا خصها تدوز من هذا الثقب، ها الصوره ديالها. النقطه اللي كاينه هنايا مثلا خصها تدوز من هذا الثقب، ها هي الصوره ديالها. دونك اي نقطه هنايا خذوها غادي تلقاوها بان غادي نحصلوا على صوره مقلوبه. دونك هذا هو لو برينسيپ ديال لا بواط نوار. داكور، لا بواط نوار ولا لا شامبر نوار، الغرفه المظلمه ولا العلبه المظلمه. دونك لا définition la chambre noire est une boîte formée d'un papier opaque. يعني البابي اوباك يعني كلها كرتون. بابي اوباك اللي غادي نستعملوه هنا هو الكرتون، كلها كرتونه. داكور، دونك دان بابي اوباك دونك لون دو سي فاس اي بيرسي دان بوتي ترو. دونك هنايا في واحد لا فاس غادي نبيرسيو فيها، غادي نديرو فيها واحد الثقب كنسميوه لو ستينوبي. داكور، لو ستينوبي دو ديامتر ريغلابل. شنو قلت لكم انا بالنسبه لذاك الثقب؟ اما نبقاو نقدروا نموديفيو الديامتر ديالو، ولكن بالنسبه لكم لا بوسيبيليتي باش انك دير شي حاجه اللي كتموديفيا في لو ديامتر ديالها كاين فيها ان بروبليم. دونك كدير هي لواحد لو ديامتر اللي هو صغير، ومن بعد نقدروا نكبروه الا بغينا نزيدوا في الثقب نوسعوه اكثر.
وفي لا فاس اوبوزي يعني في الجهه الاخرى هذه شنو كنديروا كونستيتوي دو بابيي كالك ترانسلوسيد يعني شبه شفاف داكوغ كي سيرف ديكرون يعني الدور ديالو هو ليكرون دونك ها هو العلبه المظلمه غادي تاخذوا هذه العلبه المظلمه ديروا تجربه في الدار حاولوا ديروا تجربه جيبوا واحد الكرتونه تقب واحد الجهه بواحد الثقب والجهه الاخرى ديروا بابيي الكالك وحاول تظلم شي بيت ودير شي شمعه وشوف الصوره اللي غادي تحصل عليها ولكن بطبيعه الحال قابل الشمعه مع الثقب وشوفوا الصوره اللي غتحصلوا عليها في الجهه الاخرى تلقاوها مقلوبه. Donc observation. Après avoir placé une bougie allumée devant le trou dans la boîte noire, on voit que l'image obtenue de la bougie est inversée sur l'écran. Chez les qulna. D'accord? Donc conclusion, basée sur le principe de la propagation rectiligne de la lumière, donc غادي نتبازاو او نحطوه كقاعده هو البروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير دونك نعتمدوا على انتشار المستقيم للضوء. لا شومبر نوار دون اون ايماج ا بريم بي بريم رونفيرسي يعني انفيرسي يعني مقلوبه دان اوبجي لومينو ا بي. خذ لوبجي لومينو اللي بغيتي، حنا خدينا شمعه لا فلام ديال لا بوجي، انت خذ مثلا مصباح، خذ شي حاجه كيف ما كان نوعها حطها قدامها غير تكون مضيئه طبيعه الحال باش الضوء يدوز، حيت الا ما كانتش مضيئه راه ما غاديش يعطي الضوء. دونك خذ اللي بغيتي مثلا الشكل ديال شي الا عندك شي بوبيه ولا شي حاجه كتضوي دونك حطها قدامها باغ اكزومبل غادي تعطيك الصوره ديالها مقلوبه. وما كاينش احسن من لا بوجي كتعطي ضوء كثير سورتو في بلايص مظلمه. دونك حاول انك تقاد على اساس الثقب يجي مع لا بوجي داكوغ. دونك la chambre noire donne une image A prime B prime renversée d'un objet lumineux A B. خذ l'objet اللي كما قلنا كيف ما بغيتي. الان غادي نبداو نلعبوا على شحال على شنو على هذا الثقب هذا، اما يكون واسع او لا صغير ونشوفوا شنو كيوقع ليماج. هنايا شنو كيقول لك plus le diamètre du trou le sténopé est petit plus l'image est plus nette et moins éclairée. شنو كيقول هنا؟ كل ما كان هذا الثقب هذا صغير بزاف كل ما كانت ليماج اللي كنحصلوا عليها نت يعني واضحه ولكن ما مضيئاش بزاف ما مضوياش بزاف ولكن واضحه لهاد واضحه. plus le diamètre entre la distance دونك شنو كيعني هذا؟ الا كانت هذه plus le diamètre du trou du sténopé est petit الا مشينا تقلبناها plus le diamètre du trou sténopé est grand plus l'image est moins nette donc flou et moins éclairé. هنا هذه تولي est plus éclairé et moins net d'accord. دونك غنبقاو نلعبوا بحال هكا نبقاو نحطوا الجمله والعكس ديالها. دونك هادو خصهم يتحفظوا. plus la distance entre l'objet lumineux et le trou هاد la distance هذه بين l'objet lumineux ou le trou هاد la distance et le trou est petite كل ما كانت la distance صغيرة plus la distance entre l'objet lumineux et le trou est petite plus les dimensions de l'image sont grandes يعني كل ما كانت الصورة أكبر بزاف. دونك كل ما كان قريبة هاد سميتو داك الجسم المضيء كل ما كان قريب للستينوبي كل ما كانت ليماج اللي كنحصلوا عليها بيان سور كتكون مقلوبة وكتكون كبيرة بزاف. يعني وإلا جينا درنا العكس plus la distance entre l'objet lumineux et le trou est plus grande plus les dimensions de l'image sont petites d'accord. غنمشيو للجملة اللي موراها. دونك هادو ملاحظات انت غادي تلاحظهم اللي غدير التجربه ما غاديش تلاحظهم في السماء بامكانك تلاحظهم اللي ديروا شي رسومات على هاد المستقيمات هادو بعد هذا ودير هاد المستقيمات دير هاد المستقيم هذا هنا وهذا هنا وشوف الصوره اللي غتحصل عليها عاوتاني قرب وشوف الصوره اللي غتحصل عليها وهي غاديه ولكن التجربه تبين لك اكثر. هنايا الجمله اللي موراها plus le profondeur la distance entre le trou et l'écran le profondeur هو هذا لا ديستانس بين هاد الثقب هذا وهاد ليكرون هذا كل ما كانت كبيره بزاف يعني كل ما كانت سميتو شنو بحال كنقولوا كارطونه تكون واسعه كبيره بزاف كل ما كانت لا ديستانس كبيره plus la profondeur la distance entre le trou et l'écran est grande plus les dimensions de l'image sont grandes كل ما كانت الصوره تكون كبيره. دونك اجي نقلبوا عاوتاني الجمله شنو غادي نقولوا
plus la profondeur ou la distance entre le trou et l'écran est petite, plus les dimensions de l'image sont petites. D'accord? Donc, résumé, pour expliquer le principe de la chambre noire, nous nous appuyons sur le principe de la propagation rectiligne de la lumière. يعني باش نفهموا علاش تعطينا هاد لا شامبر نوار تعطينا الصوره مقلوبه، علاش كنتابيو، علاش كنتبازاو، ولا علاش كنعتمدوا على الانتشار المستقيم للضوء. حيت كون ما كانش عندنا الانتشار المستقيم للضوء شنو غادي يوقع؟ مثلا هاد النقطه هذه غادي تمشي دوز في الثقب مثلا وتعواج وتمشي لهنايا مثلا، او لا تعواج وتمشي لهنايا، ولكن حنايا شنو تنعرفوا على الضوء؟ كيمشيو وفق خطوط مستقيميه، دونك كنعتمدوا على الخطوط المستقيميه. دونك ملي غادي يمشي هذا الخط هذا، ملي غادي يتجاوز الثقب ما غادي يعوج لحتى شي بلاصه، يكمل طريقه باش يعطينا نقطه هنا. دونك هذاك الشيء علاش كنعتمدوا باش اننا ان اللعبه مظلمه كتعطينا صوره مقلوبه. دابا ندوزو لي زومبر. دونك utilisation d'une source ponctuelle. دونك نتوما كتعرفوا لي زومبر، شحال من مره كتشوفوا داك لي زومبر مثلا باليدين، ممكن دير حمامه، دير ارنب، دير اللي بغيتي دير بلي زومبر. داكوغ؟ دونك حنا غادي نعتمدوا على هاد سميتو نفهموا اكثر هاد لي زومبر، غادي نفهموهم اكثر. كيفاش غادي نفهموهم؟ في الاول غادي نستعملوا اون سورس بونكتويل، ابري غادي نستعملوا اون اوتر سورس، un autre type de source اللي هو étendu. Donc شنو هو source ponctuelle؟ نبداو بالsource ponctuelle. On appelle source ponctuelle une source lumineuse dont les dimensions sont très petites par rapport aux dimensions de l'objet. مثلا شنو عندنا؟ لوبجي اللي بغينا نستعملو نشوفوا الظل ديالو هو هذا مثلا، بغينا نشوفوا الظل ديالو. دونك اون سورس بونكتويل خصها باش تكون سورس بونكتويل خصها تكون صغر من هذا لوبجي هذا. داكوغ؟ باش خص تكون لا سورس صغر من هذا لوبجي هذا. داكوغ؟ باش نحصلوا على سورس اللي هي بونكتويل. اما الا كانت كبر من هذا مثلا، كانت كبيره بزاف، ما كتبقاش سورس بونكتويل. دونك خص لي ديمونسيون ديال هاد لا سورس هادو خصهم يكونوا اصغر من لي ديمونسيون ديال ديك لوبجي اللي بغينا نعرفوا الظل ديالو كي داير. داكوغ؟ دونك les dimensions sont très petites par rapport aux dimensions de l'objet, pour laquelle, vu depuis l'objet, tout se passe comme s'il n'y avait qu'un point qui émet de la lumière. يعني ملي غادي نشوفوه من هاد لوبجي هذا مثلا، الا شفنا هاد لا سورس غتبان لينا بحال شي نقطه. داكوغ؟ تبان لنا بحال شي نقطه. دونك هنا شنو كيوقع؟ هاد لا لوميير، هاد لا سورس هادي شنو كتعطي اشعه في هاد المكان كامل، ياك؟ في هاد المكان كامل كلشي كتعطيه اشعه، ياك؟ هاد المكان مضوي، وحتى هاد المكان مضوي، ولكن ملي كيجي الضو كيضوي لنا واحد النص ديال هاد الكره هادي كيضوي، والنص الاخر ما واصلوش الضو، دونك داكشي علاش تيكون مظلم، ياك؟ ولكن مورا هاد الكره هادي، مورا هنايا واش تيكون شي ضو؟ لا، حيت هذا مغطي الضو ديال لا سورس علينا. دونك هنا غادي نحصلوا على ضوء كره مظلمه، على المجسم هذا ديال هذه الكره هذه مظلمه. مثلا مشينا تيدينا غادي نحصلوا على المجسم ديال يدينا مظلم. داكوغ؟ دونك هنا كنسميو هاد المسميات هادو. مثلا هذه سورس بونكتوير، علاش؟ حيت صغيره على لوبجي، ياك؟ هاد البلاصه اللي مظلمه هنايا كتسمى لومبر بروبر، وهاد لومبر هذا اللي كاين هنايا كله، حيت هاد البلاصه كلها تكون مظلمه، كلها تنحصلوا على الظل في ليكرون. هاد ليكرون هادي انا نحصلوا عليها الظل هنايا، ولكن في الجوايه الاخرين كلهم في لونتوراج ديالو غادي نحصلوا عليها مضويه، حيت هاد البلاصه كلها مضويه، ولكن هنايا كيوقف الضو هنا. داكور؟ هاد البلاصه هادي كما قلنا كتسمى كوندومبر. داكور؟ كوندومبر. وهاد البلاصه هادي هاد الظل هذا اللي كيكون في ليكرون كيتسمى لومبر بورتي. وهاد لا زون هادي كتكون éclairée, c'est une zone éclairée. D'accord? C'est une zone éclairée. Donc هادي في source ponctuelle. Donc conclusion. Après avoir placé une balle opaque، يعني خصها تكون opaque، الا ما كانتش opaque راه هادشي كله كيتضرب في الزيرو، ما غاديش تكون عندنا ظل. بحال كدير هنايا كره ديال الزجاج، غادي يدوز لنا الضو، بيان سور غادي يدوز لنا الضو. دونك خصها تكون opaque، مثلا كره الجلد، كره ديال الحديد، باغ اكزومبل كره ديال البلاستيك، ولكن البلاستيك ماشي شفاف، يكون بلاستيك بحال الكره ديال البلاستيك اللي كتلعبوا بها في الزنقه. دونك كونكلوزيون، après avoir placé une balle opaque entre un écran et une source lumineuse ponctuelle, en s'appuyant sur
le principe de la propagation rectiligne de la lumière on obtient يعني كنعتمدوا على الانتشار المستقيم للضوء عاوتاني ياه كنعتمدوا على الانتشار المستقيم للضوء حيت كون ما كانش عندنا انتشار مستقيم للضوء هذا الضوء اللي صيفطات هنايا غادي يتقلب ويجي هنايا ويجي يضوي لنا هذه البلاصه دونك لا ما كيضويهاش وهادشي اللي كنشوفو في الواقع ما كيضويهاش يعني ان الضوء كينتشر وفق خطوط مستقيميه دونك هذا تطبيق مباشر للانتشار المستقيم للضوء لا سي une application directe de la propagation rectiligne de la lumière d'accord donc après avoir placé une balle opaque entre un écran et une source lumineuse ponctuelle en s'appuyant sur le principe de propagation rectiligne de la lumière on obtient quoi une zone sombre sur l'écran de la zone sombre sur l'écran appelée l'ombre portée de la balle une zone non éclairée sur la balle les non éclairés sur la balle appelée l'ombre propre de la balle une zone non éclairée entre l'ombre propre et l'ombre portée يعني هذه المنطقة هذه entre l'ombre propre et l'ombre portée qui s'appelle quoi le cône d'ombre d'accord c'est bon donc هذه conclusion بسيط هادشي دونك هادشي خصو يتحفظ خصو يتفهم خصو يتعقلوا عليه وصافي utilisation d'une source lumineuse étendue في هذه الحالة هذه كيكون العكس كيكون لا سورس خصها تكون كبر مناش من هذا لوبجي هذا نعطيكم مثلا الشمس مع القمر شنو يمكننا نقولوا الشمس سي اون سورس اللي هي étendue علاش حيت كبيره على القمر وكبيره حتى على الارض داكور كبيره حتى على الارض donc c'est une source étendue donc on appelle source étendue une source lumineuse dont les dimensions sont très grandes par rapport aux dimensions de l'objet donc l'oula كانت très petite par rapport aux dimensions de l'objet elle est très grande par rapport à l'objet pour laquelle vu depuis l'objet tout se passe comme s'il n'y avait s'il n'y avait لا هذه غلط هاد ان خصها تحيد s'il y avait plusieurs points هذه غلطه هاد الان خصها تحيد الله يجازيكم بخير مسحوها انا راه غير معكم درت كوبي كولي باش نقدر نموديفي في سميتو بقات هاد ان يافي دونك on appelle source étendue une source lumineuse dont les dimensions sont très grandes par rapport aux dimensions de l'objet pour laquelle vu depuis l'objet tout se passe comme s'il y avait ماشي s'il y avait donc اتحيدوا هاد الان هادي بابوستروف حيدوها في الدفتر ديالكم ضربوا عليها ولا بلونكو comme si il y avait plusieurs points qui émettent de la lumière يعني ملي غادي نشوفوها من لوبجي غادي يبان لنا بحال راه بزاف ديال لي بوين هما اللي كيعطيو لا لوميير ماشي غير بوين وحده صافي بحال حنا ملي كنشوفوا دابا مثلا كنشوفوا النجوم في السماء النجوم راه خصكم تعرفوا واحد الحاجه النجوم راهم اكبر من راه كاين النجوم اللي كبر من الشمس بملايير المرات ملايين المرات كاينين النجوم ولكن علاش يبانوا لنا بحال شي نقطه حيت بعاد بزاف دونك حنايا هما داك لوبجي وكنبداو نشوفوا واحد لا سورس دونك على حسب كي تتبان لنا حنا كتبان لنا النجمه بحال شي نقطه واحده ولكن الشمس كي تتبان لنا ماشي نقطه واحده كيبان لنا بليزيور بوين داكوغ دونك الشمس بالنسبه لينا سورس ايتوندو ولكن النجوم بالنسبه لينا سي دي سورس اللي هما بونكتويل دونك هادي صحوها s'il y avait plusieurs points qui émettent de la lumière اجي نديرو ليكسبيريونس هنايا السورس لومينو دونك هنا هاد النقطه هادي راه نورمالمون بامكاننا نديرو هادشي لكاع النقط ديال هاد لا سورس ماشي غير نقطه وحده حنا كنشوفوا هي لي زيكستريميتي هاد النقطه هادي وهاد النقطه هادي دونك هنايا كتعطينا لي غيون في كاع البلايص ياك كتعطيك كاع البلايص بارمي هاد البلايص هادو كتعطي اشعه في هاد المنطقه هادي ياك كتعطي اشعه في هاد المنطقه هادي هاد الاشعه كدوز ياك ولكن اللي تحت منها مباشره ما كيدوزوش مثلا هنا كتحبس هنا اللي موراها كتحبس هنا اللي موراها كتحبس هنا اللي موراها كتحبس هنا ولكن اللي تحتها بالضبط هذه ما كتحبش كتكمل الطريقه ياك دونك عندنا واحد البلاصه بالضبط ما كيدوزوش دونك حنا عندنا هاد المنطقه هذه اللي من هنايا حتى لهادي ما كيدوزوش كاع الاشعه دونك هاد البلاصه كتكون مظلمه بزاف الان الاشعه هنايا هادي نمشيو نلاحظوا هنايا
هاد البلاصه هادي كيدوز منها اشعه واحد شويه، وهاد البلاصه كيدوز منها واحد شويه ديال الاشعه. دونك الا مشيتي تجمعتي هاد البلاصه من هنا، هاد البلاصه هادي كتضوي غير هاد المنطقه هادي، ولكن هاد البلاصه كتضوي هاد المنطقه كامله. دونك الضوء اللي بحال اللي جاي من هاد لا سورس كيتقسم على جوج، غير شويه اللي كيدوز بحال غير النص ديال الكره هي اللي كتضوي هاد البلاصه. دونك ما غاديش يكون مضوي 100% بحال كيضوي هاد البلاصه هادي، ماشي كيكونش مضوي 100% وما كيكونش مظلم 100%، كيكون مضوي فيه غير النص. داكشي علاش ما كيكونش ضل مظلم، كيكون ضل خفيف شويه. داكور. دونك هاد البلاصه كلها كتكون ضل خفيف شويه، هاد البلاصه اللي وسطانيه كتكون ضل مظلم بزاف، وهنايا كيكون اكليري. دونك غادي نمشيو نشوفوا دابا بحال اللي كنا درنا هنايا. هادي سورس لومينو ايطوندو، هذا عندنا لوبجي ياك. حنا كنعرفوا هاد البلاصه هادي شنو كنسميوها؟ لومبر بروبر، ها هو ياك. هنايا هاد الظلمه كامله شنو كتسمى؟ الكوندومبر بور لانستون، كوندومبر ياك. كوندومبر هي هاد البلاصه اللي مظلمه كامله، ها كوندومبر ياك. هنا كاين عندنا ان بروبليم، هنا كاين عندنا جوج ضلوله ياك. كاين عندنا دو تيب دومبر، كاين واحد مظلم اللي هو اوبسكور بزاف، يعني مظلم بزاف، وهنايا غير شويه ضليله خفيفه. دونك عندنا هنايا هاد البلاصه اللي مظلمه بزاف كتسمى لومبر بورتي، وهاد البلاصه اللي كتكون مظلمه شويه كتسمى لو بينومبر ولا شبه الظل، لو بينومبر. وهاد البلاصه كتكون زون اكليري، حيت هاد البلاصه كيضويها هاد كاع الجناب ديال السورس لومينوس كتضوي. داكوغ. دونك هنايا كيكون اختلاف بين السورس بونكتويل والسورس étendue. Donc هنايا كاين بزاف ديال لي تيب ديال لي زومبر. Donc après avoir placé une balle opaque entre un écran et une source de lumière étendue, on obtient une zone non éclairée sur la balle. هاد البلاصه اللي non éclairée appelée l'ombre propre de la balle. هادي راه خصكم ديروا واحد لا ديستانس بين هادي وهادي. داكور. واحد لا ديستانس بين هادي وهادي. ombre propre de la balle. Donc هادي واحد لا ديستانس. une zone de l'écran complètement obscure، يعني واحد البلاصه اللي هي مظلمه بزاف، appelée l'ombre portée. D'accord. Une zone de l'écran qui entoure l'ombre portée et qui est partiellement sombre، يعني partiellement يعني جزئيا مظلمه، جزئيا ماشي مظلمه 100%، وكتكون دايره بداك l'ombre portée appelée pénombre. pénombre. Une zone non éclairée entre l'objet opaque et l'écran appelé cône d'ombre. يعني non éclairé entre l'objet، يعني entre l'objet et l'écran، يعني هاد البلاصه هادي اللي كتكون non éclairée كتسمى الكون دومبر. داكوغ. دونك هادو دي زابليكاسيون اجي نطبقوهم على الحياه اليوميه، حيت حنا في الفيزيك ملي كنقراو شي حاجه ضروري كنطبقوها في الحياه اليوميه، ما كنقراوش شي حاجه غير هكاك وكترمى في البوبال وصافي، لا كنطبقوها في الحياه اليوميه. علاش كنطبقوها في الحياه اليوميه؟ حيت شحال هادي واحد الحاجه كنا كانوا الناس يعرفوها، هي في الجاهليه، في العهد الحجري الى غير ذلك. ملي كان الناس يشوفوا ليكليبس تيقولوا راه شي كارثه طبيعيه، كيشوفوا ليكليبس هو داك الكسوف والخسوف الى غير ذلك، تيقولوا شي كارثه طبيعيه، راه غادي نموتوا، غادي يوقع شي كارثه، غادي توقع شي مشكل هنا. وهي المسائل راها عندها تفسير اللي هو فيزيائي وبسيط بزاف. داكوغ. دونك التفسير هو هذا، ان لا سورس لومينوز، داكوغ، لا سورس لومينوز، وعندنا واحد لوبجي وعندنا واحد ليكرون. حنا غادي نشوفوا شكون هو ليكرون هنا وشكون هو لوبجي وشكون هو لا سورس لومينوز. دونك اجي نشوف هنا عندنا السولي، الشمس عندنا هنايا لا لون. الا كانت قدامها لا لون، وانتم كتعرفوا لا لون كتدور على الارض والارض كتدور على الشمس، واحد اللحظه ضروري خصهم يكونوا في استقامه واحده، دون لو ميم لا ميم ليني. داكوغ. غادي يكونوا في لا ميم ليني. داكوغ. الا كانوا في لا ميم ليني مزيان. الناس اللي كاينين هنا غادي يكون عندهم النهار، الناس اللي غادي يكونوا اللور ديال الكره الارضيه غادي يكون عندهم الظلمه، ياك. هاد البلاصه غادي يكون عندهم الظلمه.
حنا كنعيشوا على سطح الكره الارضيه مزيان. الناس اللي غادي يكونوا هنايا في هذه البلاصه اللي مظلمه، حيت هنايا ملي غادي نحصلوا غادي يكون هنايا لومبغ بورتي، هذه البلاصه تكون مظلمه، شنو غادي يكون عندهم هنايا؟ فين كنشوفوا الكسوف او لا ليكليبس دو سوليي، كسوف الشمس كتظلم مع 10 الصباح مثلا، ولا مع 11 الصباح كتلقى الظلمه. علاش الظلمه؟ حيت الكسوف ديال الشمس، وهذه الظاهره كتوقع نادره، داكور، تكون نادره جدا. الان اجي نشوفوا هاد الناس اللي كاينين في هاد البلاصه هذه كتكون مظلمه شويه، يعني كيشوفوا غير النص ديال الشمس، كيكونوا في البلاصه اللي سميتها البينومبر بورتي دو لا لون، حيت لا لون هو الجسم المظلم عندنا. البينومبر بورتي، هاد الناس اللي كيكونوا هنايا كيكون عندهم اكليبس بارسيال او لا كسوف جزئي. كتسمعوا الكسوف الكلي، كسوف جزئي كتسمعوه في الاخبار. دونك الناس اللي كيعيشوا في هذه المنطقه هذه غادي يكون عندهم كسوف جزئي، الناس اللي غادي يكونوا في البلاصه المظلمه غادي يكون كلي، والناس اللي ما كاينينش كاع في هذه المنطقه راه كتضويهم الشمس، دونك ما عندهم حتى شي مشكل، ما غادي يكون عندهم حتى شي حاجه، غادي يشوفوا حتى شي حاجه، غادي يكون عندهم النهار. وهادو اللي من هنا غادي يكون عندهم الليل، داكور. دونك الكسوف دابا عرفتوا كيفاش تيوقع؟ ملي كيكون الشمس والقمر والارض كيكونوا في استقامه واحده، بحيث ان القمر كيغطي الضوء ديال الشمس على الارض في واحد المنطقه بيان سور محدده، داكور. سي بون. دونك هنايا لو فينومين d'éclipse se produit lorsque la lune passe entre le soleil et la terre, où les trois sont sur une même droite. Pour un observateur se trouvant dans la zone d'ombre portée de la lune, il assiste à une éclipse totale du soleil, d'accord. كيكون هاد البلاصه هذه اللي كيكون في لومبر بورتي كي اسيستي، كيتفرج في واحد ليكليبس اللي هو توتال، ولا كيحضر لواحد ليكليبس توتال. Pour un observateur se trouvant dans la zone de pénombre portée de la lune, il assiste à une éclipse partielle. يعني هذا اللي كيكون هنايا في هذه المنطقه هذه اللي بينومبر بورتي كيكون في واحد ليكليبس اللي هو بارسيال، يعني كسوف جزئي، داكور. اجي نشوفوا دابا مساله اخرى. هاد المره غادي تقلب القمر، غادي يجي هنايا، غادي يكون حيت القمر كيدور على الارض واحد اللحظه ضروري الشمس عاوتاني والارض والقمر غادي يكونوا في استقامه واحده، ولكن هاد المره شكون اللي غادي يكون بيناتهم؟ غادي يكون الارض هي اللي تكون بين الشمس والقمر. هذا كيتسمى ليكليبس لونير او لا خسوف القمر، كيتسمى خسوف القمر. هنايا شوفوا لاحظوا مره كتلقاو بان القمر تيكون حمر، ياك حمر. علاش؟ حيت الارض كتغطي اشعه الشمس على القمر، ياك. الناس اللي غادي يكونوا الا كان القمر في هذه المنطقه، الناس اللي غادي يشوفوا القمر في هذه المنطقه هذه شنو غادي يشوفوا؟ غادي يشوفوا اكليبس لونير توتال، ياك. ولكن الناس اللي كيشوفوا هذا الا كان القمر في هذه المنطقه هذه وشفتيه غادي يكون حتى هو بارسيال. دونك اكليبس دو لا لون، الاولى كانت اكليبس سولير دو سوليي، الثانيه غادي تكون اكليبس دو لا لون، ولكن هذه المره بارسيال، داكور. دونك هذه المره اختلاف هو ان الارض هي اللي كتكون بين القمر والشمس. دونك l'éclipse lunaire se produit lorsque la terre est présente entre la lune et le soleil. Les trois sont alignés, يعني في la même ligne. Lorsque la lune se trouve entièrement dans le cône d'ombre، يعني ملي كتكون في هذا الكون دومبر، هذا هو اللي كيتسمى الكون دومبر، ملي كتكون entièrement يعني كلها كاينه هنايا في هذه المنطقه كامله اللي تكون هنايا. دونك on assiste à un éclipse total de la lune. Éclipse totale de la lune, d'accord. Lorsque la lune se trouve partiellement dans le cône d'ombre، يعني شويه منها في الكون دومبر وشويه برا، يعني هذه البلاصه راه مضويه شويه. دونك ملي كتكون شويه منها في الكون دومبر وشويه منها مضوي، شنو كنحصلوا؟ on assiste à une éclipse partielle de la lune, d'accord. Donc la même chose, هنايا soleil, هنايا lune. D'accord. Donc résumé. Donc pour expliquer l'ombre et le pénombre, nous nous appuyons sur le principe de la propagation rectiligne de la lumière. باش expliquer l'ombre portée le pénombre.
كنتبازاو على شنو؟ على انتشار المستقيم للضوء، حيت كون ما كانش انتشار مستقيم للضوء هاد الاشعه اللي تجي هنايا مثلا غادي تعواج وتجي الضوء هنايا، وهي ما كيعواجش الضوء، دونك كيمشي وفق خطوط مستقيميه. دونك هاد الظواهر هما تطبيق مباشر، يعني شي حاجه اللي كتبين 100% بان الضوء كيمشي مستقيم، حيت كون ما كانش يمشي مستقيم ما غاديش تكون هاد الظاهره هادي. الضوء هادي يمشي من هنا مثلا، يمشي من هنا ويدور ويجي هنا، دونك لا مستقيم، الضوء كيمشي مستقيم. Lors d'une éclipse, la Terre, la Lune et le Soleil sont alignés. يعني خصهم يكونوا alignés ملي كيكون l'éclipse. ولكن هنايا كاينين جوج نواع ديال l'éclipse. l'éclipse solaire يعني القمر كيكون entre la Lune, la Lune كتكون entre le Soleil et la Terre, ou l'éclipse lunaire كيكون la Terre entre la Lune et le Soleil. D'accord? Donc هنايا lors d'une éclipse du Soleil, dans les zones d'ombre et de pénombre de la Lune sur la Terre, c'est l'éclipse et on observe lors de la phase du nouvelle lune. إلا كتسمعوا بالnouvelle lune راه هي هذيك l'éclipse lunaire. D'accord? Donc lors d'une éclipse de la Lune, celle-ci pénètre dans le cône d'ombre de la Terre. يعني pénètre يعني كتدخل في هذا الكون d'ombre، ملي كتدخل كتحصلوا على l'éclipse lunaire. دونك هذه كونكلوزيون. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا. بالنسبه للليكسيك، شامبر نوار علبه مظلمه، ليكرون شاشه، سورس لومينو منبع ضوئي، بونكتويال نقطي، ايتوندو غير نقطي يعني ما يمكنش نعتبروه نقطه، نعتبروه بزاف د النقط. بروباغاسيون ريكتيلين انتشار مستقيمي، امبر بروبر ديال الخاص، امبر بورتي ديال المحمول، بينومبر شبه الظل، éclipse du soleil كسوف الشمس، éclipse de la lune خسوف القمر، بارسيال جزئي، توتال كلي. وإلا كانت ناقصه شي جمله مثلا ما فهمتوهاش بغيتوا لها الترجمه ديالها، مرحبا اكتبوا لي ونعطيكم الترجمه ديالها. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا. اللي عنده شي سؤال مرحبا، دونك بالتوفيق.